يوجد هذا الثقب المائي الضخم المسمى بثقب المجد في ولاية كاليفورنيا بالولايات المتحدة الأمريكية، ثقب ضخم بقطر 19 مترا تقريبا بجوار سد مونتيسيلو على بحيرة بيريزا. تم إنشاؤه في الخمسينيات من القرن الماضي للتخلص من مياه الفيضانات الموسمية التي يستقبلها السد. يتم تفريغ المياه الزائدة عبر هذا الثقب الضخم بدلا من الفتح المتكرر لبوابات السد كل مرة. يستطيع هذا الثقب ابتلاع ما يقرب من 1700 طن من المياه في الثانية الواحدة. قد تتساءل أين ستذهب إذا تم سحبك من طرف هذا الثقب؟ سيتم قذفك عبر فتحة التفريغ بجانب أسفل السد في مدة لا تتجاوز 10 ثواني.